بستحي اقول شو بدي اقول، شو ما قلت ما عاد يطلع حلو، بس تلبق لك الكلمات، مشان هيك لازم اني اقول. غنت نجحت، مثلت ابدعت، الفت بصمت. امل سهيل عرفة، بنت الملحن اللي زرع الفن بقلبها، وحتى الاعلام خاضته من قلب قلبها. دنيا، نهاية رجل شجاع، نجمة الصبح، شبكة العنكبوت، خان الحرير اللي أنا بعز على قلبي كتير، وغيرن. شو بدي أقول عن أم اجت من سوريا تتخبر المقاومة كيف بتكون. تمكيجت، لبست، تبسمت، سافرت، وصلت، حضرت، وأقل شيء إنه يلبق لك التكريم عن مسيرة غنائية تمثيلية تأليفية ما بيلبق لغيرك، الممثلة والفنانة الشاملة. بيسلمها الجائزة التقديرية عن مسيرتها الفنية الإعلامية المتميزة منى خوري. أمل اسم بانسجام كبير مع الطبيعة، مع الحياة، الحياة اللي هي كلها أمل. أمل أنت محظوظة ونحن محظوظين فيكي. ذكاكي اللي هيك بيعطي على عيونك لمعة كلها هضامة وكلها جمال، خليك تكوني متعددة المواهب، خليك تكوني أمل. عفوقة أنا شخصيا بحبك كثير كثير كثير، بتستاهلي مش هال award بعد كثير. مساء الخير جميعا. بحب أقول إني كثير هاي اللحظة عنت لي، وفعلا ما فكرت شو ممكن أقول، بس بهديها أول شيء لسوريا، بهديها لكل الوطن العربي اللي بتمنى إنه شبر شبر يعم فيه الخير والسلام ونخلص بقى. بهديها لروح أبي إذا كان عم يشوفني هلأ، وبقول له أنا هون بفضل ربي وبفضلك. وبهديها، شكرا، وبهديها لبناتي ولكل الناس اللي بتحبني. بحبكم. شكرا. مش رح تبخلي علينا بأغنية المسلسل؟ طيب okay، انا رح رح اسمعكم اغنية جديدة، single عملتها بمسلسل حنشوفه عن قريب، سايكو. هي من كلمات والحان فادي مارديني، ان شاء الله تعجبكم. لما شفتك ما حسيت إلا وجهي تغير لونه، تخيلتك رجال البيت مالك عالم قلبي وكونه. لما شفتك ما حسيت إلا وجهي تغير لونه، تخيلتك رجال البيت مالك عالم قلبي وكونه. نظراتك شو سعرها غالي خلتني أوثق بحالي، ودغري حطيتك ببالي، وعن عيني ممنوع تغيب. شو هالطل المانا حلو، كل البنات بتنشل، من حضورك بغاروا الكل، وتأثيرك عالناس كبير، تأثيرك عالناس كبير. شو هالطل المانا حلو، كل البنات بتنشل، من حضورك ساحر بالكلمات، رنة صوتك بتجنني، غمرني ومن احساسك لا تبعد ولا لحظة عني. انت ساحر بالكلمات، رنة صوتك بتجنني، غمرني ومن احساسك لا تبعد ولا لحظة عني. بيعجبني انا كل شي فيك، من عيون الله يحميك، لو في اني اخفيك وما حدا يشوفك غيري. شو هالطل المانا حل، وكل البنات بتنشل، نحضورك بغاروا الكل، وتأثيرك عالناس كبير، تأثيرك عالناس كبير. شو هالطل المانا حل، وكل البنات بتنشل، محضورك بغاروا الكل، وتأثيرك عالناس كبير، تأثيرك عالناس كبير. شو هالطل المانا حل، وكل البنات بتنشل، محضورك بغاروا الكل، وتأثيرك عالناس كبير، تأثيرك عالناس كبير. دور البطولة